هذا البحر لي واللؤلؤ المنثور بين الجنوبي والشرقي منه لي. هذا لسان حال الصين اليوم، لا تقرض الشعر بل تقرض المال وتنفقه لزرع ما اصطلح على تسميته بسلسلة اللآلئ الصينية الممتدة من بحر الصين الجنوبي إلى الشرق الأوسط، لتربط بكين بالبلاد العربية عبر حبل سري من التجارة والسياسة وربما العسكر. عماده الموانئ المنشأة بقروض أو بشراكة عربية صينية، إضافة إلى بدء استثمار بكين في المناطق الصناعية بالموانئ أو الممرات المائية، أو حتى إقامة القواعد العسكرية، ما يحول مع الزمن واردات الصين الأم ونفوذها إلى أسباب حياة للدول العربية المتشاطئة، من المحيط مرورا بالبحر المتوسط إلى الخليج، وربما إلى أبعد منها وصولا إلى قارات العالم الأخرى. هذه سياسة لآلئ الصين التي تنبهت لها واشنطن مبكرا، حتى أن وزارة الدفاع الأمريكية حذرت منها في عام 2005، لكن الولايات المتحدة لم تمتلك حيلة لوقف ذر اللآلئ الصينية عبر البحار، إذ تستمر بكين بمساعي تكريس هيمنتها وبسط نفوذها على موانئ رئيسية على طول ما تسميه طريق الحرير التجاري البحري، ضمن مبادرة أقضت مضجع الغرب منذ اللحظة الأولى في عام 2013، عندما أعلنت الصين عن استراتيجية الحزام والطريق المتضمنة إضافة لطرق التجارة البرية الرئيسية سلسلة موانئ وقواعد بحرية لتأمين سفن الشحن الصينية العابرة لمختلف البحار والمحيطات الدولية، ما يجهض أي مخاطر تهدد بقطع خطوط تجارة الصين مع العالم، خاصة إمدادات الطاقة. الحزام والطريق. يبدو أن فهم سياسة اللآلئ الصينية يبدو عصياً من دون التعرف على مبادرة الحزام والطريق التي أطلقتها الصين في 14 من مايو من عام 2017 خلال فعاليات قمة مخصصة للاحتفال بهذه الاستراتيجية في بكين، التي سبق لها الحديث قبلا عن هذه المبادرة في عام 2013، وكانت تحمل حينها اسم حزام واحد وطريق واحد، وحملت أكثر سياسات الرئيس الصيني شي جينغ بيانغ الخارجية طموحا لزيادة التجارة الخارجية الصينية لتتفوق حتى على نظيرتها الأمريكية، إذ تتضمن المبادرة إنفاق الصين مليارات الدولارات عن طريق استثمارات في البنى التحتية على طول طريق الحرير الذي يمر ببلاد العرب والشرق الأوسط، ويربط الصين أخيراً بالقارة الأوروبية عبر فرعين رئيسيين، طريق الحرير البري وطريق الحرير البحري. وجغرافياً يتضمن الفرع البري من المبادرة 6 ممرات، هي الجسر البري الأوراسي الممتد من غرب الصين إلى روسيا الغربية، وممر الصين منغوليا روسيا من شمال الصين إلى الشرق الروسي، ومعبر الصين آسيا الوسطى آسيا الغربية الذي يمتد من غرب الصين إلى تركيا، وممر الصين شبه جزيرة الهند الصينية الواصل بين جنوبي الصين وسنغافورة، إضافة إلى ممر الصين باكستان الذي يمتد من جنوب غرب الصين إلى باكستان، وممر بنغلاديش الصين الهند ميانمار الذي يمتد من جنوب الصين إلى الهند، فيما يمتد طريق الحرير البحري من الساحل الصيني عبر سنغافورة والهند باتجاه البحر المتوسط، حيث تتناثر اللآلئ الصينية التي ستغير من شكل العالم وعلاقاته التجارية والسياسية وحتى العسكرية. لؤلؤ صيني صنع بواشنطن. في وقت باتت معظم التقارير الإعلامية والاستخباراتية وحتى الدراسات البحثية تطلق مصطلح اللآلئ الصينية على الموانئ والقواعد العسكرية البحرية التي تشيدها أو تستثمر بها الصين على طول خطوط تجارتها الدولية، إلا أن هذا الاسم لم يرد يوما في أي تقرير صيني أو على لسان أي من مسؤولي بكين، بل يعود للولايات المتحدة الفضل في إعادة إنتاج وتدوير هذه التسمية، عندما استخدم مصطلح عقد اللآلئ الصينية لأول مرة في تقرير لوزارة الدفاع الأمريكية بعنوان مستقبل الطاقة في آسيا، نشرته صحيفة واشنطن بوست الأمريكية في عام 2005،
لتنقل بموجبه مخاوف واشنطن من أن الصين تتبنى استراتيجية سلسلة اللآلئ الممتدة من الشرق الأوسط إلى جنوب الصين. كما أن التقرير الأمريكي لم يكتفي بالحديث عن الموانئ التجارية، بل أمعن في وصف المخاطر المتأتية من عزم الصين لإقامة قواعد عسكرية على طول الممرات البحرية من الشرق الأوسط لإبراز قوة بكين في الخارج وحماية شحناتها النفطية. ولم يمر عقدان على النبوءات الأمريكية حتى شيدت الصين فعلا جزرا صناعية عالية التسليح في بحر الصين الجنوبي للسيطرة على أجزاء واسعة من المياه الإقليمية لهذا البحر، ما زاد التوترات بين الصين من جهة وفيتنام والفلبين وماليزيا وإندونيسيا من جهة أخرى. وفي جنوب غرب باكستان لم يفت الصين أن تبني قاعدة عسكرية في ميناء غوادر للالتفاف على مضيق ملقا بين ماليزيا وإندونيسيا وسنغافورة بهدف مراقبة السفن الحربية الأمريكية وحركة السفن في مضيق هرمز على الخليج العربي. ولأن تجاوز مضيق ملقا يبقى أحد أكبر أهداف الصين، فإنها بصدد تشييد مينائين في ميانمار بإقليم راخين على خليج البنغال، ما يضمن لبكين نقل النفط القادم من الشرق الأوسط عبر خطوط أنابيب من المينائين نحو البر الصيني. وفي جزيرة سريلانكا جنوب الهند استحوذت الصين في 2017 على 70% من أسهم ميناء هامبانتوتا الاستراتيجي الواقع على طريق الحرير مقابل 1.12 مليار دولار لمدة 99 عاماً. في شباك الصين لآلئ العرب. يبدو أن لآلئ الصين على طول الخط البحري بينها وبين بلاد العرب باتت اليوم من التكامل ما يجعل بكين مطمئنة لرصيف إمداد لا يمكن قطعه، خاصة بعد أن وضعت على طول طريق الحرير البحري شبكة من محطات التزود بالوقود وإعادة الإمداد من بحر الصين الجنوبي إلى قناة السويس، ثم تمددت لتصل إلى موريتانيا على المحيط الأطلسي مرورا بالجزائر والمغرب، إذ إنه من بين 95 ميناء تملكه أو تديره أو تشارك فيه شركات صينية في العالم للمنطقة العربية حصة أكثر من 20 ميناء حتى عام 2020، وهي ليست مجرد موانئ طبيعية اعتيادية تسيرها شركات الصين، بل لهذه الموانئ أشكال عدة بينها تشييد الموانئ عبر القروض كما يحدث في موريتانيا، أو عن طريق الشراكة كما يتم الأمر مع الجزائر، فيما تنثر الصين لآلئها في المغرب عبر موانئ المناطق الصناعية، بينما تحتكم في مصر إلى الممرات المائية أو حتى القواعد العسكرية في جيبوتي، إذ تبقى أول قاعدة عسكرية بحرية صينية في بلاد العرب تلك التي شيدتها الصين في جيبوتي، عندما بدأت الصين أولا بشراء حصص في ميناء دوراليه مقابل 185 مليون دولار، مع إنفاق شركات حكومية صينية 420 مليون دولار على رفع كفاءة تجهيز الميناء، قبل أن توقع بكين مع جيبوتي على معاهدة عسكرية تضمنت بناء قاعدة عسكرية مقابل إيجار سنوي ب20 مليون دولار يجدد كل 10 سنوات، ما يشي بأن الصين ترى في جيبوتي لؤلؤة قيبان ميزان استراتيجية اللآلئ الصينية وصولا لبلاد العرب، جراء وقوع جيبوتي على طريق الحرير وعلى مضيق باب المندب الذي يمر عبره 10% من صادرات النفط العالمية و20% من السلع التجارية. ومع حلول عام 2021 قدمت شركة تشاينا هاربور الصينية في السودان عرضاً ب543 مليون دولار لتوسيع منشآت في ميناء سواكن التاريخي، على أن تسدد الخرطوم المبلغ على مدى 30 عاماً. ولم تتوقف بكين عند هذا، بل أسهمت شركاتها في تنفيذ عدد من المشروعات في ميناء بورت سودان على البحر الأحمر، مثل تعميق المرابط وزيادة الأرصفة وتحديث معدات المناولة. ومصر لم تعد اليوم استثناء من طريق لآلئ الصين، حيث تستثمر عدة شركات صينية في المنطقة الصناعية لقناة السويس التي تمثل إحدى النقاط الرئيسية التي يمر عبرها طريق الحرير البحري. أما أكبر الموانئ الصينية على شواطئ إفريقيا والبحر الأبيض المتوسط سيكون في الجزائر
مع إحياء مشروع ميناء الحمدانية بمدينة شرشال باستثمارات قد تصل إلى 6 مليار دولار، حيث تم إطلاق هذا المشروع عام 2016 بتمويل صيني كامل حينها، عبر تقديم قرض للجزائر بقيمة 3.3 مليار دولار تدفعه على مدى طويل، على أن تتولى شركة صينية إدارته بعد الانتهاء من إنجازه. إلا أن شبهات فساد أحاطت بالمشروع أدت إلى تجميده عام 2019 بعد سقوط نظام الرئيس الراحل عبد العزيز بوتفليقة إثر حراك شعبي، قبل أن يعيد الرئيس الجزائري الحالي عبد المجيد تبون في 2020 إحياءه مع التخلي عن التمويل الصيني بالكامل والتوجه نحو التمويل المشترك، وهو ما لم يشكل حجر عثرة أمام الصين الراغبة بإنجاز هذا الميناء لقدرته على استقبال سفن الشحن الضخمة، ما يشكل فرصة للصين لشحن السلع والطاقة من وإلى وسط وغرب إفريقيا إضافة لجنوب وغرب أوروبا، وما سيسهل هذه المهمة ربط شمال الجزائر بأقصى جنوبها عبر خط للسكك الحديدية. كما يبدو أن اهتمام الصين ليس أقل باستغلال ميناء طنجة في المغرب كونها نقطة وصل استراتيجية بين إفريقيا وأوروبا، ما يمكن الصين من غزو أسواق القارتين عبر إنشاء مدينة صناعية وتقنية باسم طنجة تيك تم التوقيع على تشييدها بين بكين والرباط منذ عام 2017. ويبقى ميناء الصداقة في نواكشوط أهم لؤلؤة في المنطقة العربية بالنسبة للصين، التي شيدته حتى قبل ظهور مصطلح اللآلئ أو حتى الحزام والطريق. وما زال هذا الميناء الأكبر في موريتانيا منذ شيدته بكين في عام 1981، قبل أن تتفق الصين وموريتانيا في 2008 على توسعة الميناء ليصبح قادراً على استقبال سفن الشحن الكبيرة مقابل نحو 300 مليون دولار. أحلاف العم سام. قبل عقود تنبهت الولايات المتحدة إلى استراتيجية لآلئ الصين نحو بحار العرب، واليوم يبدو أن كل ما توجست منه واشنطن بات أمرا واقعا، مع تشييد بكين موانئ وقواعد عسكرية تخدم هدفها المتمثل بتأمين إمدادات الطاقة من الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، وغزو السلع الصينية للأسواق العربية والإفريقية والأوروبية، مع توفير الخدمات اللوجستية لسفن الشحن مثل التموين والصيانة وحتى الوقود، لجانب تأهيل الموانئ العربية لاستقبال السفن الضخمة، إضافة لاستعدادات عسكرية تؤمن التجارة الصينية التي تواجه مشاكل القرصنة في مضيق ملقا الرابط بين بحر الصين الجنوبي والمحيط الهندي، إضافة لهجمات القراصنة الصوماليين في خليج عدن والمحيط الهندي، والقرصنة في خليج غينيا غرب القارة الإفريقية. وبالنظر إلى إحصاءات عام 2021 حول التجارة الخارجية لدول العالم، فإن حجم التجارة الصينية الخارجية سجل أعلى مستوى له على الإطلاق عندما زاد عن 6.5 تريليون دولار، بينما اكتفت الولايات المتحدة بالمركز الثاني من خلال تجارة خارجية سجلت أكثر من 5.92 تريليون دولار. إلا أن هذا التفوق الصيني ما زال لا ينعكس كما يجب من حيث انتشار الأساطيل عبر البحار لتأمين شحنات التجارة، إذ إن أمريكا تتفوق على الصين في إشراف أساطيلها البحرية على تأمين خطوط الملاحة البحرية في البحار والمحيطات والمضائق، بما فيها تلك التي تعبر منها سفن الشحن الصينية، خاصة ناقلات النفط والغاز. كما تحاول واشنطن مواجهة الخطط الصينية عبر تبني سياسة التطويق الاستراتيجي لبكين من خلال تحالفات دولية في المحيطين الهادي والهندي، ليس فقط عبر الأساطيل البحرية بل أيضا من خلال القواعد العسكرية في كوريا الجنوبية وتايوان واليابان، على غرار تحالف أوكوس بين الولايات المتحدة وأستراليا وبريطانيا. فمنذ تأسيس هذا الحلف عام 2021 لم ينتهي الجدل حوله، على اعتبار أن مهمة أوكوس الأساسية إعادة لترتيب هيكل القوة في منطقة المحيط الهادئ، بدءا من صفقة الغواصات النووية إلى الكشف عن تعاون ثلاثي في تطوير الأسلحة الفرط صوتية وقدرات الحرب الإلكترونية والدفاعية والتكنولوجية والذكاء الاصطناعي،
وتبادل المعلومات والمعرفة في المجالات الأمنية، ما أظهر حوافز أمريكية لدول المنطقة لمواجهة الصين التي لم تتوانى عن انتقاد الحلف واعتباره دعوة لسباق تسلح من عقلية الحرب الباردة والتحيز الأيديولوجي. ومن ضمن الأحلاف التي تحاول من خلالها أمريكا مواجهة الصين تحالف كواد بين الولايات المتحدة واليابان والهند وأستراليا، حيث اجتمع وزراء خارجية الولايات المتحدة والهند وأستراليا واليابان في طوكيو في إطار الاتفاق الرباعي كواد بهدف تعزيز هذا التحالف الذي أطلق لمواجهة توسع نفوذ الصين في منطقة آسيا والمحيط الهادئ. ورغم أن هذا التحالف الذي تعود جذور تأسيسه إلى ما بعد تسونامي 2004 بالهند قد شهد تقلبات في السنوات الماضية، منها انسحاب أستراليا ثم عودتها، لكنه اكتسب زخما جديدا في أعقاب اشتباكات حدودية بين الهند والصين في 2020، وبعد تصعيد في المواجهات الدبلوماسية والتجارية بين أستراليا وبكين، قبل أن يتخذ هذا التحالف صبغة عسكرية مع إطلاق مناورات مشتركة بينها تدريبات مالابار عام 2020، ما عزز صورة المجموعة على أنها تحالف عسكري، قبل أن يأتي الرد الصيني مجددا ليهاجم تحالف كواد، إذ اعتبرته بكين مثل زبد المحيط التي تحدث أمواجا لكنها سرعان ما تتبدد.